الله يحرم على قلوبكم شعور الانكسار والقهر والتيه بعد فرحة الوصول والإنجاز. مش قادرة أنسى الليالي اللي كنت أنزل فيها للروضة بمنتصف الليل، أتأمل تفاصيلها الدقيقة وأنا أبكي فرحاً، أحتضن جدرانها كأنها طفلي وأحدث نفسي بصوت مرتفع يردده الصدى: أخيراً يا أمل، أخيراً تحقق حلم السنين. وهيك بتلمسي جدرانه بنفسك وبتمنحي روح من روحك. أخيراً يا عالم، جيتك بهذا الصرح لأغيرك للأحسن على إيدين القادة الصغار اللي رح نصنعهم. أخيراً يا عيوني، شفتي تعب سنين أمامك واقف مزهر بشموخ. ثم ينهار هذا الحلم أمامي ركاماً ورماداً على يد أعداء الجمال.